بسم الله الرحمن الرحيم. دابا في هذه الحصة غنديرو الحصة الأولى حول لي ديريفي دي فونكسيون اكسبونونسيال. من بعد نديرو هاد الحصة أخرى. بعد لي ديريفي غنديرو طابلو دو فارياسيون كما قلنا ديك الخطرة. إن شاء الله من بعد غندير لكم التمارين اللي تعطات في الامتحانات. نبداو إن شاء الله بلي بروبابيليتي ومن بعد لي نومبر كومبلكس، من بعد لا جيومتري دون ليسباس، وزيد ان شاء الله باذن الله تعالى ونبسط داكشي باذن الله تعالى. دابا نبداو بسميتو. ها هي لا فونكسيون اللي تأتت لينا. قال لك السؤال خصنا نشوفو السؤال نعرفوه. Dans chacun des cas, justifier que la fonction f est dérivable sur R. Puis calculer sa dérivée. Il faut tout d'abord justifier que la fonction f est dérivable sur R. Après, on calcule sa dérivée. Donc on va justifier que f de x est dérivable sur R. F, c'est la somme de fonctions dérivables. Ça, plus, moins cette fonction, plus cette fonction qui est une fonction constante. La fonction exponentielle est dérivable sur R. La fonction monome est dérivable sur R. La fonction constante est dérivable sur R. F est une somme de fonctions dérivables sur R. Donc F est dérivable sur R. On a justifié que F est dérivable sur R. Qu'est-ce qu'on va appliquer? La formule de dérivation d'une somme. Alors U plus V, ce sont des fonctions. La dérivée de U plus V, c'est quoi? C'est la dérivée de U plus la dérivée de V. On va l'utiliser. Alors, f' de x égale à quoi? Égale à prime, c'est-à-dire la dérivée. Exponentielle de x prime moins, etc., etc. La dérivée de la première fonction, etc. À quoi est égale la dérivée de exponentielle de x? C'est exponentielle de x lorsqu'il n'y a rien ici. كيكون غير exponentielle de x كيكون عندنا la dérivée ديالها هو exponentielle de x. كوا est égale la dérivée de 3x, c'est 3. هادي تعرف. غنشوف ان شاء الله باذن الله تعالى ملي هنا بحال عندنا واحد من بعد ان شاء الله باش ولا نمدحو هذا لي زي الا كان غير اكس لا اكس بريم سي ا. هذا تعرف سميتي faut l'avoir au bout des doigts sans réfléchir. هذا la dérivée d'une fonction constante c'est 0. لأن ما هي الديريفي اللي كنقلبوا عليها هي هذه. لأن la dérivée ديال هاد la fonction هي اش؟ هو exponentielle x moins 3. نمروا للثانية. ها هي مزيان الحمد لله. Là, on va justifier. C'est quoi? C'est le produit de deux fonctions dérivables sur R. Cette fonction est dérivable sur R, on peut l'appeler U. Cette fonction est dérivable sur R, on peut l'appeler V. Donc, F est le produit هذا في هذا de fonctions dérivables sur R. Donc, F est dérivable sur R. On applique la formule de dérivation d'un produit. U fois V égale à prime est égal à quoi? U, la dérivée de ça fois ça, plus la dérivée de la deuxième fois la première. مفهوم هادشي تفهم تحفظ. إذا la dérivée ديال هذا شنو هو؟ ولا dérivée ديال هذا في هذا ها هو plus la dérivée هذا في la dérivée ديال la deuxième ها هو. طبقنا هادشي. متفقين؟ مفهوم؟ حسن جدا. هذا دابا خصنا عندنا ليكسبونسيون دو موان اكس مابقاش اكسبونسيون دو اي. لان خصنا ديناه او دو اكس اللي هو موان اكس. مفهوم؟ وتفهموا فيه واحد القاعده اللي مهمه جدا في لي ديريف. الوغ عندنا دابا صافي ردينا هذا المشكل اللي كان سميتو. دابا اش غيكون عندنا؟ لا ديريفي ديال هذا شنو هو؟ دو هذا كله فوا هادي بلس هذا فوا لا ديريفي ديال هذا. لا ديريفي ديال هذا شنو هو؟ هو لا ديريفي دو او دو اكس فوا هذا. متفقين؟ ما هو او دو اكس؟ هو موان اكس. لا ديريفي ديال موان اكس موان زان. ها هو موان زان. هذا غنعوضوه موان زان موان
اكسبونسيال دو اكس. لاحظنا بان كاين هذا هنا وهنا هنا، رديتو واحد المره باش يبان لكم مزيان. غنعملو به، بقى هنا جوج وهذا بقى سميتو. ندخلو لي سي بارونتيز سون بريسيدي بار موان مسبوق بناقص، كلشي يتغير. ها هو لي موان 2 اكس، هذا هو لي بلوس 5. 2 بلوس 5 7 موان 2 اكس. متفقين؟ ها لا ديريفي اللي كنقلبو عليها. مروا اللي من بعد ان شاء الله. ها هي خصنا نبينو دابا واش il faut justifier que f de x est dérivable. f peut s'écrire sous la forme u sur v. هذا هو u وهذا v avec u de x voilà et v de x هو هذا. واش هذا ديريفابل سور ار؟ نعم. وهذا ديريفابل سور ار؟ نعم. ولكن لا يكفي هذا الشيء، لا خص زياده، خص هذا ما يكونش يساوي صفر لان في الدينوناتور. إذا كنا U et V sont dérivables sur R, et en plus de ça, V est différent de 0. علاش؟ لأن هذا strictement positif. شي حاجة موجبة قطعا، نزيدو شي حاجة موجب، واحد العدد موجب، كيكون خالف الصفر، كيكون موجب قطعا. وبالتالي فإن F est le quotient، le quotient هذا على هذا de fonction dérivable sur R. Donc f est dérivable sur R. On a justifié que f est dérivable sur R. D'abord, on va calculer la dérivée. On applique la formule de dérivation d'un quotient. Je mets la formule de dérivation d'un quotient. U sur V prime. هو هذا prime fois V. يعني fois le dénominateur. Moins, هنا عندك هذا هذا فوا في بريم، فهذا لا ديريفي ديال هذا على هذا او كاري. وقلنا بان في راه خالف صفر، يعني غنطبقوه هذا بريم في هذا ناقص هذا في لو دينوماتور، لا ديريفي دو دينوماتور سور لو دينوماتور او كاري. ما هو الديريفي ديال هذا؟ هو ديال هذا لا ديريفي ديال هذا، لا كنعرفو بان الديريفي ديال هذا هو اكسبونسيال دو اكس في هذا هو ناقص. ما هو الديريفي ديال هذا؟ هو اكسبونسيال دو اكس. لاحظنا بان كاين عامل مشترك، غنديروه في عامل. اش غيكيبقى هنا؟ 3 في هذا، 3 في هذا. اش غيكون؟ 3 فوا اكسبونسيال دو اكس هو 3 اكسبونسيال دو اكس. 3 في 3 هو 9 ناقص هذا. عاوتاني لي بارونتيز سون précédés par moins. Il faut changer les signes des termes à l'intérieur de la parenthèse. خصنا نغيروا الاشارات اللي لداخل ديال لي بارونتيز. اذا هذا يولي موان 3 موان 3 اكسبونسيال دو اكس بلس، لان هذا موان، لان غيولي يعني خصنا نغيروا بلس 1. غنحسبوا 3 اكسبونسيال دو اكس موان 3 exponentielle de x, 0. 9 plus 1, 10. 10 fois exponentielle de x. هذا هو اللي مطلوب منا. لا ديريفي ديال هذا لا فونكسيون. ان شاء الله باذن الله تعالى لي فورمول دو ديريفاسيون هذا خصك تعرف. ها هو x à la puissance n بريم يساوي n x à la puissance n moins 1. كون يكون عندنا غير x هنا، يعني هذا واحد، ولا عندنا x واحد ناقص واحد هو صفر، x à la puissance 0 سي 1. دونك كيكون عندنا 1 هو اللي كاين ان سميتو. وبالتالي فإن الحمد لله ملي كيكون عندنا ax لا ديريفي ديالو هو a. 3x لا ديريفي ديال 3x هو 3. لا ديريفي ديال موان 5x هو ناقص 5. ناقص 5x لا ديريفي ديالو هو ناقص 5. هذا نعرفوه سميتو بلا ما نبقاوش نفكروا ولا كذا. باذن الله تعالى الله يوفقكم وينجحكم. الحصه اللي مقبله غندير واحد عاوتاني على لي ديريفي. سلام.